अल्लाहु अकबर वल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अआद अलैना मिन अवाइद फज़लिही मा यऊद फी कुल्लि ईद व यज़हरु व ज़क्का अब्दानना मिन दरनि सय्यिआति व तह्हर। وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي جعل لكل شيء وقتا وأجلا مقدرا وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أفضل من شيد أركان البيت الحرام بالحج وعمر وأجل وأحل من عيد ونحر وكبر. هذا وقد أمر الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الفرقان المنزل على سيد ولد عدنان. قال الله عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد إمام الحرمين وعلى آله وأصحابه أولي الفضل والرفعة في الدارين، خصوصا على إمام الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر الصديق صاحب رسول الله في الغار، وعمر الفاروق قامع أساس الكفار، وعثمان ذي النورين كامل الحياء والوقار، وعلي المرتضى أسد الله الجبار، وعلى ريحانتي سيد الكونين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى أمهما الزوج البتول فاطمة بنت الرسول، وعلى عميه المعزمين عند الناس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس رضي الله تعالى عنهما، وعلى سائر الصحابة الأخيار من المهاجرين والأنصار رضي الله تعالى عنهم أجمعين. أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وانصر جيوش الموحدين واخذل الكفرة والمشركين. اللهم انصر من نصر الدين وأخذ من خذل المسلمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأعظم وأكبر.